السلام عليكم، بخير، j'espère تكونوا مزيان وعلى خير. جيت نعطي ال feedback ديالي من مور تقريبا شحال هادي 5 ايام من مور la consultation معاك. صراحة الله يجازيك بالخير، كانت واحد la séance test زوينة وحسيت بالراحة فيها. انا في la séance وحسيت بالفرق، ولكن قلت نعطي الراي ديالي من مور ما دوز شي ايامات باش نشوف واش كاين فرق نيت بصح في الحياة اليومية ديالي. صراحة والله الا لقيت راحة وقلبي تفاجأ، ما كانش كما قبل انني كنتفكر ديك الحاجة وبقى كيقبض ليا قلبي ونحس ديك الغمة كما قبل ونبدا نبكي، ويبدا داكشي كيدور لي فراسي ويشغلني على الحوايج اللي عندي نديرهم. الحمد لله ارتاحيت و مهم تفاجأ قلبي كما قلت. الحمد لله والشكر لله، وشكرا بزاف مرة اخرى يسري على la séance وكنتمنى لك التوفيق.